مساء الخير عليكم احلى مشاهدين. وحشتوني جدا جدا، بحبكم في الله. بجد بجد. فارقين معايا كتير واكني ناقصني حاجة. بس لاني كان عندي ظروف صعبة والحمد لله مرت على خير. ويا رب يبعد عنكم اي حاجة وحشة، ويحفظكم من كل سوء، ويحفظنا جميعا يا رب، ويبعد عننا كل شر، ويقرب مننا كل خير. ويا رب تكون سنة سعيدة علينا كلنا جميعا وبألف خير، ويشيل أي أمراض وأي وباء من بلادنا جميعا يا رب، ويحفظنا جميعا من أي وباء ومن كل أمراض. قولوا أمين. هنبتدي كده بقى بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. زي ما انتم شايفين كده، دوت سمك، جمبري جامبو. دوت جمبري بلدي، وهنا ده كده البلدي. تمام. والتاني دوت اللي هو الجمبري اسمه الأزاز. تمام كده. عندي هنا بقى دوت سمك مرجان. عايزه اقول لكم ان السمك ده ما شاء الله جاي من حته اسمها المعديه، بتاعه اسماك زي الحلقه كده. المعديه ديت يعني السمك جاي بجد طازه، يعني من البحر كده للمزاد للبيع. وزي ما انتم شايفين كده ما شاء الله السمكه بتبرق، عينيها بتلمع كده، والخياشيم بتاعتها حمرا وجميله، والسمكيه ماسكه نفسها. تمام. ودوت سمكيه اسمها دينيس. تمام. وديت اسمها مغازل، سمكة مغازل. برضك صفحة ما شاء الله، كل السمك جاي من البحر طازة، بسم الله ما شاء الله. السمكية برضك ماسكة نفسها، وبصوا الخياشيم بتاعتها حمرا وجميلة ازاي، وعينيها كده بتبرق، تبقى ديت سمكة طازة. ودوت الكاليماري، السبيط عفوا. زي ما انتم شايفين كده، بالحبر بتاعه. هننضفه طبعا دلوقتي وهنخليه زي الفل. ودوت بردك سمك دينيس، بس اكبر من التاني. وزي ما انتم شايفين كده بردك السمكية صبحة. تمام. هنيجي بقى هننضف كل الكلام دوت. والسمكية دي بقى انا ناسية اسمها بصراحة، بس سمكية كده تاكليها اكنك بتاكلي جمبري. ناعمة كده وطعمها بجد في منتهى الروعة. هنيجي بقى هننضف كل الكلام دوت كده، وهنشوف هنعمل ايه. ما تنسيش بس كده ايه، لايك وشير واشتراك. اللي ما اشتركش في القناة اول مرة يشوف قناتي، يا ريت يدعمني ويشترك. ويفعل ويدوس على زر الجرس عشان كل فيديوهاتي توصل ليكم. نبتدي كده بقى بسم الله. بننضف بقى كده بنشيل كل الحبر كده اللي على الصبيط. بشيل كده كل الحبر اللي عليها زي ما انتم شايفين، وبقص كده بفتح فتحة كده لان في عظمة كده في الصبيط. هشيلها دلوقتي قدامكم، بتطلع بكل سهولة. بصوا هتزقوها كده من الجنب هتلاقوها بتطلع بسرعة اهي زي ما انتم شايفين. نضف كل الحبر ده كده، لازم ينزل من عليها، ونغسله ونخليه زي الفل لحد ما يبقى ابيض شمعة. بصوا، ده احنا لسه كمان هننقعه، احنا كل ده كمان كده يعني بننزل بس الحبر كده وبنغسله كويس. هننقعه بقى في الخل والليمون. هنا خلاص غسلناه وخليناه زي الفل. ده الجمبري بقشره بالشكل ده، وبخلة اي خلة عندك بالشكل ده، ومن ظهره نطلع الكيس الرملي. بصوا بيطلع بكل سهولة. هنعمل كمان واحدة نوريكم تاني. بصوا سهل جدا،
تفتحي فتحة صغيرة كده بالخلة وينضف. هنا بقى كنت خلاص فصلت بقى، كان الساعة 9 الصبح، وزوجي راح جاب السمك وجالي الساعة 9. تمام. فكنت فاصلة بقى، فلازم ايه كوباية القهوة دي عشان اصحصح وابتدي اكمل السمك بتاعنا. انا عندي هنا كيسة زي ما انتم شايفين، حطيتها ايه في الحنفية، وخرمت كذا فتحة كده من تحت عشان تصفي المية اللي فيها. بلم كل الزفارة فيها وكل القش وكل تنظيف السمك عشان ما بهدلش اي حاجة. وهنا ما شاء الله زي ما انتم شايفين نضفنا الصبيط والجمبري والاسماك ونقعناها في مية وخل وليمون. وهنا دوت بقى الرجول اللي طلعنا عينيها وقلبها. طبعا الرجول دي مش هتترمي، الرجول دي بقى هنعمل احلى طاجن منها. وادي السمك الازازي برضك نضفناه خليناه زي الفل. انا بحب اسيب الديل كده عشان لما بقليه بيدي شكل حلو. وهنا طبعا القشر ده استحالة يترمي، ده احنا نقعناه وغسلناه وخليناه زي الفل. هنعمل احلى شوربة جمبري. هنا تمام بقى هنبتدي نعمل الخلطة. عندي هنا حزمة بقدونس وحزمة كزبرة، يعني اخدت عودين من هنا وعودين من هنا عشان انا هعمل كمية بسيطة، انا مش هعمل كل السمك. وعندي 5 فصوص توم زي ما انتم شايفين، ومعلقة هريسة. هحط بقى البهارات بتاعتي، بهارات سمك. وهضيف كمان معلقة من الكمون ومعلقة من الفلفل الاسود وخل. وهضيف زيت، وهضيف كمان ليمون. اهم حاجة الليمون طبعا، والخل ده اساسي. وضفت الملح طبعا. عايزه اقول لكم ده طبعا الفلفل الاسود. امشوا على الخطوه ديت واعملوا الخلطه دي، بجد هتبقى في منتهى الروعه. انا عملت نسبه بسيطه لاني طبعا انا مش هعمل كميه السمك دي ما شاء الله. لو عندك طبعا عزومه هتعملي الكميه دي، يعني هتعملي عزومه جدا كبيره جدا كمان يعني، لان الكميه كان ما شاء الله كبيره جدا عندي. إيه، بس انا طبعا قسمتها في اكياس وشكلت كده ايه من كل نوع سمك 4 سمكات، وضفتها في اكياس وشلتها في التلاجة. وشلت الجمبري بردك والصبيط وطلعت على قد ما هنتغدى. تمام كده. انا هنا الخلطة اللي انا ضربتها في الخلاط ديت ضفت شوية من ال عليها على الجمبري وعلى الصبيط اللي هقليه. هنا طبعا الدقيق حطيت معلقتين نشا كبار على الدقيق، وبهرته بفلفل اسود، معلقه كمون، معلقه اللهم ذكرني، معلقه توم بودر ومعلقه من البصل بودر، وقلبتها. وزي ما انتم شايفين قليت الجمبري والصبيط، وبعد كده بقلي السمك بنفس الخطوه. تمام كده. هنا طبعا خلاص قلينا السمك والجمبري والصبيط. هنا طبعا هنبتدي بنعمل الطاجن. حطيت طبعا شوية من الزيت، وبعد كده ضفت الصبيط، الرجول اللي هي الصبيط اللي احنا نضفناها وخلينا قلبها زي الفل. تمام. بشوحها الاول زي ما انتم شايفين كده، وبعد ما تتشوح هضيف الجمبري عليها. تمام. ليه؟ لاني الجمبري ما بياخدش سوا خالص، مش عايزاه يشد. ضفت الجمبري زي ما انتم شايفين كده، هديها تشويحة. عايزة اقولك تمشي على الخطوة ديت هتاكلي بجد احلى طاجن، مش كلام. بجد اللي هيجربه باذن الله هيدعيلي. عجبهم جدا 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 بصراحة. انا سبت كل الاسماك مع اني انا من عشاق السمك المقلي. آم، بس من جمال الطاجن دوت دوست فيه بصراحة يعني. طبعا لو عندك عزومة هتعملي الكمية اللي عندك كلها اللي نضفتيها، يعني هتضيفي زيادة أضعاف، لكن ده أنا عملته على قد الغدا. تمام. أول ما يدي أورانج كده تعرفي إن الجمبري خلاص دخل على سوا. فهبتدي بقى أعمل إيه، هضيف لهم كده فصين توم بقى، عايزة الروايح تطلع بقى وأعلي تيست الطاجن بتاعي كده وخليه في منتهى الروعة كطعم وكريحة طبعا. فصين توم بقى كده هخرطهم عليها.
وانتي بتتفرجي ما تنسيش لايك يا جماعة، لان اللايك مهم جدا للفيديو. واللي اول مرة يشوف قناتي يا ريت يشترك في القناة ويدعمني، ويفعل زر الجرس عشان كل فيديوهاتي توصل ليكم بإذن الله. هنقلب بالشكل ده. عايزه اقول لكم الريحه بقى اول ما ضفت الثوم كده وقلبتها، الروايح مش قادره اقول لكم يعني. هجيب كمان بصلايه بقى اخرطها كده بسرعه. عايزه اقول لكم انا جربت الطاجن دوت كذا طريقه. من افضل الطريقه اللي انا عملتها النوبادي. آه، كطعم بجد كان في منتهى الجمال. نقلب برضك بالشكل ده. وعندي كمان بقى فلفل الوان، تشويحه برضك كده. عندي بقى طماطم، هنبتدي بقى ايه، نعصر الطماطم، طماطميتين كبار كده، وهضيفهم عليها. وعندي كيس صلصة زي ما انتم شايفين كده. وضفت كمان معلقة من الهريسة اللي كنا عاملينها قبل كده، الهريسة الحار. لو مش حابينها حار خلاص الهريسة دي اختياري. ضفت طبعا معلقة كمون، معلقة فلفل اسود، معلقة من السمك البهارات السمك، تمام، ومعلقة من الكزبرة الناشفة. وهضيف كمان عودين من الكزبرة الخضراء زي ما انتم شايفين كده. لا بجد لا هو بيتكلم عن نفسه يا جماعة يعني، مش مبالغة. وزي ما انتم شايفين كده كنت طبعا حضرت الرز بالبصل عشان بس ما اطولش الفيديو. بصوا جمال الطاجن، بيتكلم عن نفسه يا جماعة والله. مش قادرة اقول لكم عشان طعمه بجد كان في منتهى الروعة. فعجبني جدا جدا. وادي الجمبري والكاليماري، وعملت سلطة طحينة، عملت طحينة. وادي انواع السمك زي ما انتم شايفين، كان مقرمش وطري كده من جوه، كان في منتهى الروعة. وعملت سلطة خضراء. بس كده. نسيت كمان ان انا اقدم شوربة الجمبري، بس حطيتها بقى بعد كده، نسيت ان انا اصورها. وبجد كانت أكلة لذيذة جدا جدا، وطعمها كان في منتهى الروعة. وإلى اللقاء.